الغرف الحسية هي مبادرة تمت بالتعاون بين هيئة أبو ظبي للطفولة المبكرة ومؤسسة زايد العليا لأصحاب الهمم. وكان بعد في تنسيق جميل بيننا وبين القطاع الخاص بإدارة ياس مول لتوفير هذه الغرف للأطفال المصابين بأي اضطرابات اجتماعية حسية أو عاطفية. الغرفة هذه مزودة بمؤثرات صوتية سمعية حسية وشمية تساعد هالأطفال أنهم هم يهدون، وفي نفس الوقت يقدرون أنهم يراجعون ردود أفعالهم تجاه المؤثرات الخارجية، تساعدهم على التأقلم في الأماكن العامة. هي أيضا مبادرة لتوعية الوالدين بالموارد الموجودة والأساليب الابتكارية الجديدة، وبعد توعية المجتمع عن حاجة هذه الفئة اللي تعاني من هذه الاضطرابات وكيف ممكن هم يندمجون ويتأقلمون مع المجتمع بصورة أكبر.